احنا ندوا بشده على هذه التصرفات، نقولوا لا اخلاقيه، وين انت تسب ام اللي عزيزه اللي دارتك 9 شهور في كرشها. est-ce que انت راك تحس باللي هذا كيما انت عندك يماك، واللاعب هذا عنده يماه، عنده الناس تشوفه، عنده بالك يماه تكون مريضه، بالك يماه تكون متوفيه. انا نقول لهم ربي يهديكم ان شاء الله. وفي الدين الحنيف تاعنا، حنا en tant que مسلمين ما لازمش حنا نمدو un bon exemple. انا pour moi، انا مسلم يروح للمسجد، بالك تصيبهم la plupart كاع يروحوا يصلوا نهار أغلبية الجمعة. الساحقة، نعم. راح تصلي انت تسب له ام تاعو، عندك الحق كي تشوف الفريق ما عجبكش، mais كاين une façon كيما نقولوا réagir une façon، autre façon. نتعلموا، خلينا نشوفوا في اللقاءات الاوروبيه، اللقاءات الكبار، ينهزم يحكم مشواره ولا يمدها بالظهر الفريق. mais انت باش تسبلو يماه اللي دارته 9 شهور في كرشها وانت تجي تسبو، انت est-ce que ترضاها لعمرك؟ انت واحد اللي يجي يشوف يسب لك يماه. انا نقول بلي امور كيما هذه، حنا كنا ندو نقولوا بلي هذاك تاع كي يجي dégager ال gardien وتسبوا باش نقلدوا الاوروبيين بحاجة مليحه، انا نقلدوهم بحاجة ماشي مليحة. انا نقول لهم بلي ربي يهديكم، وكيما انت عندك يماك، انا عنده يماه. وشاهدنا الشعارات في الملاعب تندد بهذه الظاهرة، لا لسب الأمهات عندنا. bien sûr، bien sûr. انا واحد منهم، درت انا فيديو في مواصل مواقع التواصل التواصل الاجتماعي. الاجتماعي، وين نددنا كثير ب des anciens joueurs، تكلمنا كثير على هذه الامور هذه، parce que علاش؟ هذه من اخلاقنا ومن طبيعتنا. انا نقول لكم ربي يهديكم ان شاء الله، ربي يهديكم، parce que علاش؟ هذه ام ماشي لعبه، هذه ام اللي دارتك 9 شهور في كرشها وانت تجي تسبو. انا نقول لكم ربي. كان joueur اسمه هذاك تاع CRB بورقبه، حمزة حبس رمزي بورقبه، نعم. حبس كرة القدم غير على جال ظاهرة سب هذه ام، هذه ماشي ماهوش خاسر دراهم ولا خاسر ولا تسبوه هو ولا توجعوا. انا نقول ربي يهديكم ان شاء الله، ونتمناو ما نزيدش نشوفوا عفايس كيما هادو ان شاء الله.